لو ما عندك نري عينة بيزنس حمشت ميت شحبر وصعتات أو تيخا ويكا كابيتال جيركا ورحاوي ميتن عسرتن شحبر ترخبو لعينة بيزنس إيو إذا بيزنس زخا ناي جروسوري بيزنس إيو أب ساوث أفريقيا تاكشوب يمزولو زخونة بساوث أفريقيا زحالف سب زي أسرح خي سرح زحالف إيه لأنك أب كندا هالو أب أوروبا هالو بقلا هالو كل سبيز فلت هذا بيزنس بأخذ حلف قدنيو كلاتنا بساوث أفريقيا زحالفنا نفلتين هذا بيزنس زي حجي انتايو إذا بيزنس زي واجا زخف البيزنس قليل كي مسلكم قلتيف كان مخسب ترخبوا اللي خنول كلنا قل دس بلك أنا إذا بيزنس زي انتايو حنسا مسنا خسر كم زخال بيزنسات داي ورد يقولون أفتازنا خسايت أطوزبل ميتش إحنا أبنت انت أخسر جميرو حنسب بهريات كخساب زي كيركا ميتش كل جزء كاب علة حد خساب علة ثلاثة ميتش يسرح لك والحنت صغير نجاري لنا حفك بالخل قرب توديع حجي إذا بيزنس زجن كساب تلمودو جزء وصدي أنلس تزي عدي كائنات بيزنس حجي تعدي كائنات بيزنس بتي لميدوس لتصن حكا بوي زخيد انت دا بعلخا جمير كائنات بيزنس جن انت يالو مسيلكم كساب تاني مود داتا مسمر زنخسا واقع يخفلكاي او وقت حدرك حتى كاخيل كالي يترف كبدخا خطقصع خغبرك خيل خون انا زغر من نجر እዚ ቢዝነስ እዚ መብዛሕትኡ ግዜ ዞም ኣሕዋትና ጉራጌ ከምባታ ሃዲያ ገለም ሰርሕዎ ሕጂ ይገርመኒ ኣፍቲ ዱካኖም ትኸይድ ኤርትራዊ ትኾይንካ ብፍላይ ብጣዕሚ እዮም ዝፈትዉኻ በቃ ኢዶም ቆሪጾም እዮም ከብልዑኻ ዝደልዩ በቃ እቲ ዘለ ነገር ኣምጽኦም እዮም ዝቕልቡኻ ንባዕሎም ግን ጥራሕ ከብዶም እዮም ዝሓድሩ ብዙሓት ስለ ዝፈልጥ 5 ሳንቲም ኣይወጹን እዮም ንባዕሎም ክሳብ ዝለምድ እቲ ቢዝነስ ዋጋ ከፍሉ እዞም ባንግላዴሽ ካ ካብኣቶም ዝጎዶ ድዮም በቃ ባንግላዴሽ በቃ ኾቦርታ ከማን ኣይጎዙን እዮም ኣፍቲ ኽሻ እዮም ዝሓድሩ ብጣዕሚ ክሳብ ትለምድ እታ ቢዝነስ ዋጋ ይኸፍሉ እዮም ሕጂ ኣብዝናትና ተመጺኻ ግን እዚ ናትና ብጀካ ዞም ሳውዝ ዘሎ ኣብ ሳውዝ ኣው ተማሂሮም እንዲዮም መብዛሕትኦም ምስቶም ከምባታ ሃዲያ ገለ ዕርኹ እዮም ቶም ኤርትራውያን ኣው ዘሎ ሕጂ ተማሂሮም እዮም ኣው ብሓንሳብ ኮይንካ ገለ ኣብዚ ካምፓላ ትኸይድ ዝኸፈቱ ኣለዉ ኣፍቲ ድኳኖም ኣቲኻ ውርሕርሕኻ ትብል በቃ እንታይ ኣቕሓ ይብሎም ገለ ይብሎም ኤርትራውያን ተጋሩ ወላ ኣብዛ ዓዲ ሓደ ዝኸፈቱ ኣለዉ ይገርመካ ኣፍቲ ናይ ጉራጌ ኣፍቲ ናይ ገለ ትኸይድካ ግን ጥቕጥቕ ኢሉ ይጸንሐካ ትገዛ ኣጀማምሮም ምናልባት ትግራዋይ ኤርትራዊ ብዙሕ ገንዘብ ነይርዎ ክኾኑ ይኽእል እዩ እቲኦም ብባዶ ጀሚሮም ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ግን ኣብ ከምዚ ዓይነት ነገር ዋጋ ብዙሕ ክንከፍል ኣይርኢኒ እዞም ትግርኛ ንዛረብ ሰባት ብዙሕ ዋጋ ይንኸፍልኒና ኣብ ከምዚ ዓይነት ታክሾፕ እዚ ሳውዝ ኣፍሪካ ኮይኑ ሶሪ ታክሾፕ ዝብል ዘለኹ እዚ ግሮሰሪ ብዙሕ ዋጋ ይንኸፍልኒና ብጣዕሚ ዋጋ ክትከፍል ኣለካ ኣው ክትሓድር ኣለካ ሓደ ግዜ ከብድኻ ቀጽኢኻ ተሓድረሉ ግዜ ኣሎ ክሳብ ዝለምደልካ ሓንሳእ ተለሚዱ ግን ዋጋኻ ይኸፍለካ ጽቡቕ ገይሩ ዋጋኻ ዝኸፍለካ እንደገና ኻ ዲሲፕሊን ዝሓትት እዩ ሰዓት 6 እንተዳ ኣልሚድካዮ ወይካ በኢትዮጵያ ሰዓት 12 ምኽፋት እንተዳ ኣልሚድካዮ ክዱንግ ይብልካ ኩሉ ግዜ በታ ሰዓት ክትከፍት ኣለካ ምሸት ሰዓት 4 ወይካ በኤርትራ ሰዓት 10 ምዕጻው እንተዳ ኣልሚድካያ ኩሉ ግዜ ሰዓት 10 ክትዕጾ ክትክእል ኣለዋ ወለም ዘለም ገለመል ኣይድልን ኣብ ከምዚታት ዋጋ ብጣዕሚ ይዘኽፍለካ ናይ ፍሪጅ ድምጽ ሙሉ መዓልቲ ክትብል ትውዕል ኣፍቲ እዝንኻ ክትሎም ደለካ ብዙሕ ነገራት ሕጂ እዚ ቢዝነስ እዚ ሓንሳብ ምስ ጀመርካዮ በቃ ጭራ ነብሪ ተሓዝ ተዳ ጀሚርኩሞ ጭራ ነብሪ ኣይትሓዝ እዩ ኦኬ እምበር ንኽጅምሮ 500,000 ብር የድልካ ዝበልኩ ብ50,000 ብር ገዛ ክራይ እንተዳ ጀሚርካዮ ማለት እዩ ሕጂ 50,000 የለን ገለገለ ኣይትበሉና ኣብዚ መጽኦም በጃኻትኩም ኣይትረብሹ 50,000 ተዘየለ ብ100,000 ተኣቱ በታ ዓቕማኻ ተኣቱ ወላ ብ20,000 ኩሉ ክእል እዩ እቲ ኻላይካ እቲ ሼፍ እቲ ሸልፍ ናቱኻ ክሳብ 60,000 የድልካ ማለት እዩ
قال ازي فريج بزح اللي كان يجن سكند هاند تعدق نمجمري دحراي ندا غير كايو يذكرهم صومال نيروم زفولتهم سي بقى صغيلهم بسكند هاند زي ربح فريج مجميرومو ندارهم كله خد دحراي لك بتعمس لمودلهم عبيت فريجاتهم قطعتيمو بعليتي دكان زعد قالكا اتاوي مسجمره يعد قالكايو قال انتايو اتي مستخخال قالمله ناي وشتي زي انتي خاتبلو قلم دي قالمله 15 قال خدليكايو اتي مفالط ناي سراح خز خمسه ابزي اتريوا زلخم غروسر تصحيفا زلا نخوموتات قالمله حد 10 خدليكايو قال ناي نقد فقاد قال 10 خدليكايو نمجمر زخون اقحا 275 شح بر كجمرو لتخليخا بغلتن 75 شح بر جميركا جن بو يكونن زودات سرح بعلو انداتخاله كسب مليونات كتوص تخليخا جن انتاي مجمري زخلتن 75 حجي تغلالا خندي كوينو لو 500 شح بر تجمرو للخا نز بيزنس مالتي ب 500 شح بر جميركا يلخا نز بيزنس دحراي ابا اندادك اسكادي خاصتي حساب زلمد شديش تورحي خوسد خل 3 ورحي سويلكا بقى ndaقطبكا دي خاصتي ndaغبركا ززرخبكا اتاوي اقحي خاتوسخ بعلاتا دكان يقيلن حجي بقى اخلن حساب تبلكا طرح خبدخا ندا حدركا نعا طرح خطقلب زلكا نعا اخدمل لك خمس ندا غراغي دكان كنكيد كلنا زي سوبر ماركت ميني ماركت قال ملي يلو تخستامسي زتحلالفو لا منقد تصبب بقى كم خونا له بيزنس اب كم ز عينت سوبر ماركت اقحا بزطقطق كاي قصري اتاويتاتكا سما يزخو بتعمي هاجي انتايو قال ورحا وصاتات ندمر مجمرتا ورحا وصاتات ناي غزاخري 50 شح لكا ناي ليچي ناي ماي 6 شح ناي ترانسبورت مملالس قال 5 شح خالو وصاتات 4 شح طلالا سوسان 5 شح ورحا وصاتات لكا مالتي قال حجي ب4 شح لميدان نبل زادكان حجي 100 شح تلمدا تخلي خولا مليون تسرح تخلي انت يالو مليون 4 شح سنه 4 سوات خستك تكون تخلي انا ابنت حجي حدا ابزي 5 لتر زيتي انت عديغوسي 4 كندي زخون زلو 2500 دي 3000 خونا الحقي بدحريو ابز اندا سامنا قلمله خيدو زخون يعدادق 4 نبرت تعديغس 10000 ملي حدا سطرح خيدالو مالتي حجي 4 شح سي سيمبل حجي اتمقسب جن 10% يجيريو مغنياتو قاليو كساب 4% تخصبوا لعينت نغرات الله برغص ابزي بفلاي زيناي كلين ستاف زيناي مصراري قلمله معاتي سوتات مخصبو دقق تخا نبرت الله افتا بانكو زقمت افت العلي ساتن معاتي مخصبه معاتي تمخصبو مالتي ان سكند 10% قال حيسكا خاطو شوطو بيزنسات الله ابز مالتي كان 5% راح نترخبوا له حجي لا يطفى لهم برز موبايل كارد قال لهم يخلت 3% حيسكا خاطو شوطو شجاره قال لهم 1% خلت يلك حيسكا خاطو شوطو قال لها 10% قال له حجي تي قمقم 15% ديو انا كن دحان ب 10% ولا حزو ولا ب 15 كم دلايكم غبروا دحان قال انت يالو 40 انت دا شيتكا نمعلتي نورحي خندي يخونالو 1.2 مليون سريح خلخا مالتي سلازي وصاتاتكا تي نقحوت نقله تعدادغو ابز بزرزر يصحفكون دحان 1,25,000 اوصي خلخا بدحريو انتي يخون ناي سراح مكايدخا 65,000 بر اوصي خلخا تعنتو يزبلناي مالتي ناي ليچي ناي كراي ناي قال بدحر زخ اندي ترفكالو 110,000 بر مخسب تحزالخا مالتي سلازي از سراح زي جمرو يواصكم بالطعم يزواصكم جمرو كساب مليونات تخصبلو كتصرحلو تخول عينت بيزنس يو እንደገና زعب بيزنس يو ناب سوبر ماركت زعب بيزنس يو بالطعم يواصكم يجمرو حوكم الكسندر يخول لغزينا بيزنس حسابات حيزلكم كمصيه فولو ايترسعو لايك ايترسعو شير ايترسعو ودحانكم